1, 2, 3. Viva l'Algérie! Comes at dawn after dancing through a maze. سلام les filles, j'espère تكونوا bien. اليوم حندير لكم the Algerian tag. J'espère تعجبكم la vidéo. En plus حبيت نديرها parce que قريب la Coupe d'Afrique des Nations, donc حبيت ندخل في l'ambiance هذه. Donc نبداو directement. وشنو هي الغنية الجزائرية اللي نحبها؟ غنية تاع حميد بارودي، نديرها لكم، ندير لكم un cover ديالها، Caravan to Bagdad. Caravan to Baghdad. شكون هو le chanteur اللي يعجبني؟ Chanteur algérien bien sûr. اي تعجبني une chanteuse هاد الايامات، c'est امل زين. J'aime bien ce qu'elle fait, donc voilà, je dirais امل زين, mais d'habitude ما نسمعش غنى تاع الجزائر بزاف. Donc الشخصية الجزائرية اللي تعجب، كاين بزاف شخصيات, mais beaucoup plus تاع genre les artistes تاع ثقافة, donc je dirais أحلام مستغانمي. أحلام مستغانمي, je l'adore parce que vraiment تشرف, genre elle représente très très bien les Algériens. شكون تاني؟ ياسمينة خضرة à travers ses romans et tout, parce que les romans ديالو دايرين حالة في l'étranger, donc برك ما نسمعوش به et tout, mais sinon les romans تاعو vraiment دايرين حالة partout dans le monde. واش تاني؟ J'aime bien في la musique, نحب j'aime bien Safy Boutella. J'aime bien شكون تاني؟ C'est tout. و j'aime bien Amel Bouchoucha, ce qu'elle fait, j'aime bien son élégance, j'aime bien le fait qu'elle est partie de rien. و دارت شخصيتها في الوطن العربي. Donc الماكلة اللي نحبها، نحب شخشوخة، تاع شخشوخة تاع قسنطينة، ماشي bon شخشوخة المساكرة ناكلها، بصح تاع قسنطينة اللي نموت عليها. Est-ce que تعرفي طيبيها؟ Jamais طيبتها، c'est maman اللي طيبها، بصح نسيها ونقولكم. ما تنساش تبعوني في انستغرام، je vais vous partager شخشوختي. Le gâteau اللي نحبو، نحب بنيون، j'adore البنيون، j'adore, j'adore, j'adore. وشنو هو ال gâteau اللي تعرفي ديريه؟ بنيون و les gâteaux, les sablés، ماشي les sablés، حلو الطابع، حلو الطابع، genre اللي نديروهم في العيد، truc vraiment tradition, les traditions تاع العياد, surtout عند les Algérois, c'est تشاراك، مقروط، غريبيه وحلو الطابع. Donc انا ندير حلو الطابع، نديرو très très bien. واش طيبي في ال week-end؟ نطيب طعام. On dirait مكتوب في الدستور لازم طيبوا طعام بالجمعة. Sinon bon, ça fait pas longtemps ملي تزوجت, donc مازال ما عنديش un rythme que je suis régulièrement, voilà. المدينة اللي تحبيها؟ نحب بومرداس اللي زدت فيها، تربيت فيها، عشت فيها، درت كلش فيها. Donc نخرج hors بومرداس, mais je me vois pas ailleurs, je me vois pas ailleurs que بومرداس. والفتها، والفت الهوا، والفت كلش، الناس تاني. حنا on est genre, c'est une petite ville وين نتعارفو كاع, donc voilà. Sinon نحب بزاف تلمسان، نحب ناسها، ظراف، ناس مربيين. C'est rare وين نلقاو ناس مربيين هنا في الجزائر malheureusement, mais كنت نروح بزاف في تلمسان, donc vraiment ما شاء الله. Sinon, il y a une ville اللي jamais شفتها mais نشوفها غير في التصاور بزاف شابة, c'est وهران. J'aimerais bien y aller. Bon, رحت ليها بصح genre on était de passage, كنا في تلمسان وبعد جزنا هكا على وهران شفنا هذيك la corniche et tout بعد رحنا, donc ما قعدناش فيها. Mais واش تنحب بلادنا بزاف كبيره فيها بزاف les villes, donc je sais pas, انا نحب نروح بزاف لتيكشدا. تيكشدا, c'est le paradis. انا نموت على الجبل, j'adore الهواء نقي et tout, و j'aimerais bien نروح للصحراء كانت. Donc هنا قالك المدينة اللي تحبي تروحي لها. Voilà, قلت لكم وهران, تيكشدا, bon رحت لها mais à chaque fois نحب نزيد نروح والصحراء, donc que ce soit تاغيت, تيميمون, تمنراست, voilà. تعرفي تزغرتي? Absolument pas. ما عنديش كاع هذاك باش واش عندهم هنا الناس باش يزغرتو, mais عندي une astuce اللي ما يعرفوش يزغرتو كيما انايا. في كاش عرس ولا كي تجوز العروسة قعدوا هكا, bon باينة نقعدوا في طوابل فيهم ستة, des fois ثمانية, كي يبداو يزغرتوا لي معاكم ديروا برك ال geste. واش تلبسي في العراس? Des petites robes, des caftans, c'est tout. Normalement هذا ما كان, une petite robe كي surtout كي يكون العرس تاع ناس ماشي قراب بزاف, une robe وخلاص. Sinon في العراس تاع الجيران par exemple نحب نلبس des caftans. في العراس تاع la famille نحب نلبس حاجه traditionnelle تاع اصولنا et tout, voilà. مثل شعبي تمشي به? نحب بزاف واحد المثل الشعبي يقول اذا من عندي ومن عندك تنطبع اذا غير من عندي تنقطع. Donc voilà, j'aime bien parce que كاين بزاف ناس genre ديروا فيهم خير, vous êtes toujours là à leur côté, mais ومن بعد هما il suffit خلاص ils vont bien, c'est bon, dès qu'ils sont bien مع ناسهم خلاص ينساوك et tout. Donc voilà, normalement, surtout l'amitié, c'est normalement, c'est la présence. Même il y a pas la présence, quand même un ami, même عندك بزاف ما شفتوش كي يعيط لك t'es là, كي تعيط له راهو هنا. Normalement, c'est comme ça que ça fonctionne. C'est pour ça que انا ما عنديش بزاف les amis, parce que ما لقيتش بزاف ناس à mes côtés. مثل شعبي ما يعجبكش? Dommage ماما ما كاشها parce que هي اللي تعرفوا هذاك le proverbe. دوك نسيي نتفكرو. بوس الكلب من فمو حتى تدي حاجة من عنده, je sais pas. ما نسيتو بالك دوك نعيط لماما نقولها ليتي نقولها تقوله لي en détail باش نكتبه لكم. Mais bon, moi je suis contre, je suis contre genre نتبعو واحد نكونو bien معاه غير باش يمدلنا واش رانا حابين pour qu'après خلاص. Ça, c'est non, c'est pas bien. Donc voilà, هذا المثل اللي ما نحبوش, c'est tout. كاين واحد اخر تاع les feignants اللي ما نحبوش كاع, c'est قهوة وقارو خير من السلطان في دارو. Ça va pas, non? حاجة ما كاش في البلاد وراكي تتمناي تكون? Beaucoup de choses. C'est un truc moral. J'aimerais bien يكونوا الناس كاع مربيين هكا. Imaginez نوضو الصباح نلقاو الناس كاع يترباو, يمشوا bien في الطريق, ils respectent le code. Que ça soit في طوموبيل ولا في المشية, parce que كي تكوني في طوموبيل, ça se voit que personne ne respecte le code de la route, لا clignotant, لا stop, لا والو, و تان les piétons ما يقعدوش même pas 2 secondes فوق trottoir قبل ما يقطعوا لك direct. انا des fois نحب ندخل فيهم direct parce que grave. Au moins نحي من وقتك 2 secondes قسمة تشوف منا ومنا اذا ما كاش طوموبيلات من بعد راح. حسب لو كان يستنى la voiture تجوز خلاص راح له rendez-vous ولا ما بالي شنو. Donc voilà, هذه حاجه morale. Sinon حاجه زعما حوانت ولا, j'aimerais bien تكون عندنا Sephora. Sephora, c'est quand même, c'est le paradis des femmes. Donc j'aimerais bien تكون عندنا Sephora و et Starbucks. Starbucks اللي عندها l'occasion باش تخرج من الجزائر تروح تشرب قهوة في ستاربكس وترد لي بالخبر. واش تمثلك بلادك؟ انا toujours je dis que mon pays, c'est comme ma maman. ما نقدرش نعيشو بلا بلادنا, même كان زعما نروحو كاش بلاصه نعيشو فيها بالك pour vivre mieux, بصح البلاد تقعد البلاد، ما العرق الاصل تاعك, impossible on se détache de nos racines. Donc voilà, البلاد c'est البلاد, البلاد c'est la maman. On sait ce qu'une maman donne à ses enfants, donc voilà. Dommage qu'elle est mal gérée, qu'elle est راهي كي غير اللي يجي يسرقها، غير اللي يجي ما مش كاع متهليين فيها. En tous les cas, كي الدولة كي الشعب، الشعب تاني vraiment كي نشوفهم انا برا نقول c'est normal que تكون بلادنا هكا. La 17e question, قالك شكون تاقيهم؟ Donc انا je vais faire un truc معاكم نتوما les abonnés، نتوما اللي راكم تشوفوا فيا، ندير لكم les questions في la barre d'infos تحتها وجاوبوني عليها en commentaire هكا باش نتعرفوا اكثر. Donc voilà, j'espère تكون عجبتكم la vidéo ونتلاقاو ان شاء الله lundi. Bye bye, ciao ciao.